السلام عليكم حبيباتي، توحشتكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم بزاف بزاف. اليوم جيت نشارك معكم vlog خفيف ظريف. Alors هذه pizzeria جاية في مليانة، donc خرجت دارنا رحنا تعشينا فيها. Alors راني لهنا نوريكم في فوتو ديالها à peu près كيفاش دايرة، parce que ما قدرتش نكاميريها très bien عجل الغاشي et tout. هادو لهنا واش عندهم كامل، عندهم les cheesecakes البنات كامل les goûts. Alors هادو les cheesecakes، هادوك les coupes تاع التحليات. لهنا عندهم ثاني يخدموا les tartes، يخدموا les crêpes، عندهم واحد les jus pressés ثاني ما شاء الله يردوا الروح، حاجة fraîche وباردين هايلين كامل les goûts. Alors هذه لهنا في الليل دايرين واحد القاعدة برا ما شاء الله كما راكم تشوفوا، يعني برد الحال. دوك ندخلكم معايا شوفوا à peu près كامل بيتزا كيفاش دايرة. هي الداخل ماشي كبيرة بزاف، فيها deux étages، الفوق دايرين les tables ودايرين les tables تاني لبرا، يعني جاية juste من جهة السور. Alors خدمي la décoration تاعها هايلة و pizzeria vraiment propre، service تاعهم هايل، les serveurs تاعهم كامل يعني مربيين، يجي ليك يسقسيك كدا واش خصك، يعني كثر خيرهم vraiment، يعني يقوموا ب les clients تاعهم. Alors لهنا البنات كاميريت لكم الفوق deuxième étage كيفاش داير، سييت نكاميريكم شوية شوية، يعني حطيت لكم les photos au début parce que لهنا كان كاين بزاف الغاشي في الليل، راكم تعرفوا. Alors باش ما نديرونجيش les gens كامل ما نقدرش نبينهم. هذا المنيو تاعهم كيما راكم تشوفوا البنات، المنيو تاعهم vraiment varié، c'est-à-dire فيه les salés، les crêpes salées، les crêpes sucrées، les pizzas، les méga pizzas، les sandwichs، vraiment عندهم un menu varié هايل. En plus les prix تاعهم vraiment abordables، يعني نتمنى تروحوا تزوروهم. احنا كوموندينا هذه méga pizza، بيتزا تاعهم بزاف بنينه بزاف بنينه البيتزا تاعهم، نتمنى يعني تروحوا تذوقوها كما راكم تشوفوا. ومن بعد البنات كي خرجنا برا لقينا هاد les tables برا، هما دايرينهم pour les glaces، يعني قاعدة برا ثان هايلة surtout في الليل مع البحري وبرد الحال، يعني قاعدة ترد الروح. عندهم هاد الدخلة من قلت لكم تاع ال pizzeria، وعندهم دخله واحدة اخرى من تحت دوك نوريها لكم، فيها genre une crèmerie، فيها غير les glaces وكامل. لهنا راني نكاميري لكم à peu près لهنا واحد la vue البنات من تحت تشوفوا كامل الخميس، واحد la vue هايلة، ويعني البرودة البحري، يعني واحد القعدة ترد الروح surtout في الليل، عندها واحد ال charme spécial. Alors لهنا كيما راكم تشوفوا هاي كاينه une crèmerie تان، هي toujours تاع Just Smile. جينا لهنا شرينا من عندهم les glaces تاني، les glaces تاعهم بزاف بنان، وعندهم لداخل les tables بالكراسه، sinon القعدة برا. ومن البنات كي تمشوا مع السور، يعني دايرين les animations للدراري صغار، دايرين les jouets للدراري، les jeux كامل دايرين، يعني لاتاي قاعدة ثاني ما شاء الله. L'animation لهنا انا على حسب واش قالوا لي كي سقسيت، قالوا لي تبدا من 4 تاع العشية، يجيبوا des fois لهنا ال clown الدراري يديروا la musique وكامل. نتمنى تروحوا تزوروها البنات. شاركت معكم يعني vlog تاعي غير كان خفيف ظريف، ان شاء الله ما نكونش ثقيل عليكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة تاعي وتدعموني يعني وتبارطاجوها مع احبابكم. و bye bye، الى الملتقى باذن الله.